سلام سلام، مرحبا بكم مرة أخرى في قناتي. اليوم جيتك بمطلوعات صغيرين يجوك خفاف، ولي أول مرة راح تجرب المطلوع ثاني راح يجيك ساهل خلاه. خبيلي الوصفة لأنك راح تحتاجيهم جيك الصيف les sandwichs. نتوكلوا على ربي ونقولوا بسم الله. عندي كاس تاع حليب يكون دافي، نزيد عليه كاس تاع ماء دافي ثاني مش سخون ياسر، مغرفة كبيرة تاع سكر، ومغرفة كبيرة تاع خميرة تاع الخبز. نحركهم مليح. انا كيلت بالكاس تاع 250 مليلتر. نزيد عليه زوج مغارف تاع زيت، نحرك مليح باش نخدم الخميرة شوي. راح نزيد 3 مغارف تاع سميد، ما يكونش احرش ياسر، يكون شوية ارطب. نحركها مليح حتى تخدمك الخميرة تتفاعل ليا شوي. راح نبدا نضيف الفارينة. عندي الكاس الاول، نزيد الكاس الثاني، نزيد عليهم شوية تاع ملح، ونحرك بال fouet. نخلطهم مليح بالشكل هذا. نحبس ما نخدمش بال fouet، نزيد الكاس الثالث ونلم بيديا. هنا راح نعطيكم مقادير مضبوط. راح نسحق 4 كيسان تاع فرينه. زدت الكاس الثالث ونخبط مليح كيما هكا بايدي. نضيف الكاس الرابع ونلم العجينة تاعي. نكمل الكاس الرابع كامل تاع الفرينة وما نزيدش، راح تبقى العجينة تتلاصق في ايدي، مشني راح نزيد لها الفرينة. نغسل ايدي من العجينة ذيك الزايدة وندير فيها شوية تاع زيت، ونديرها فوق ال potager تاعي ونعجنها شوي، ندلكها واحد شوي برك، اقل من دقيقة خلاص. ونحس بيديا مازالت العجينة تلصق فيها، نزيد عليها شوية تاع زيت، نغطاها ونخليها حتى لي تضاعف الحجم تاعها خلاص. وانت تطلع لي العجينة تاعي مليح بالشكل هذا. نجيبها باليديه بشوية تاع زيت ونهبط لها كل الطلوع. نقسمها قرص صغيرين لانها فيها الخميره بعد راح تطلع، ونحن راح نديرو فيهم les sandwichs كده، راح نديروهم صغيرين ما نكبرهمش ياسر. كما هكا نكورهم نكملهم كامل. من بعد نجيب السرفيته تاعي اللي راح نضربهم فوق منها، ندير عليها شوية فرينه لانهم يتلاصقوا شوي، باش بعد كي تجي تهزيهم تحطيهم في الطاجين يجوك ساهلين. نرققهم شوية كامل بالشكل هذا. ومن بعد نغطيهم نخليهم يزيدوا يتضاعف الحجم تاعهم شوي، ونكون déjà شعلت الطاجين باه يسخن تاع الطين. نسخن الطاجين تاع الطين تاعي مليح ونبدا نحط في القرصه تاعي، نقلبهم ونحرك باه يتحمر الجوانب كامل. والحاشيه تاعهم كاين اللي يحب يخليها بيضة، كاين اللي يحمرها. انا نحمرها مع حاشية تاع الطاجين كيما هكا باه ما يجيش بيضة. شوفوا هاي الخبز تاعنا بعد ما طيبته يجي فارغ من الداخل، مش هو معجن، يجيك طري وهشيش، يصلح les sandwichs، يصلح ديريهم في الصيف تدبيره. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم، تكونوا استفدتوا منه.